سلام، اليوم يا جماعة حيكون عنا أصوات الأكل بآيس كريم وإندومي. وقبل ما نبتدي نعمل لايك واشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات وانضموا لجيشنا الوحوش. طبعا هذا شكله فاهم شعري. سموا بالله واذكروا النبي، يعني سموا بالله قبل المقطع. خلينا نبدأ. بسم الله. أعوذ بالله بدنا على الأكل، بس يعني مقدمة فقط. انتوا المقدمة حار شكلها. لا تشتركوا بقناتي قناتي. وات آيس كريم روبوت. لا تقول هذا آيس كريم. لا تقول وات. لا، هذا آيس كريم. أحطها في فم أطلعها فاضية. بس دقيقة شوي آيس كريم بطيخ. يعني أشياء مرة تضحك. آيس كريم نكتب الكمثرى. أحب الكمثرى. شنو الدودة فيها؟ يلا قرفة في السبح والمعكرون. في كلمة السبح معناتها في حار. أعوذ بالله. وربي يشبه هذا الأرواح. هذا ربي يشبه هذا الأرواح، لكن جد هذا يشبه هذا الأرواح. معقول هو؟ لا، مستحيل يكون هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إيش هذا؟ ممكن يا حبيب، ممكن ألو، حطيت الصوص كامل، أنت ما تستطيع على الواجب. شنو هذا؟ من هذا اللي ما تفكر. سمي بالله. نودلز، فلفل وقاية، فلفل الأشباح والآيس كريم الأحمر. موكابانيز. شنو موكابانيز؟ ربي يسبح حاصل الأرواح. كل جيد لذيذ. اوكي، كل بالعافية كل. بس اهم شيء انك تاكلهم كامل، ما تقعد تضحك علينا. انا ما اقدر اكلهم. هذه خليها حاجة ثانية. لا، لو سمحت كلهم كامل. يعني انا داخل عشان اشوف الاكشن والشبح وهذا. بس اللي صار انه ليس حر اتوقع بس. الذي هو مكرونة. كده هذا مو مكرونة، هذا اندومي. سوري، نودلز. سوري، بسموها عندكم في اندومي في البلد. نحن نسميها نودلز او اندومي. ناس شنو اندومي في بلد ثاني. نحن نسميها نودلز. توابل 10 او اكثر توابلات. قل لي اكثر توابلات 10 مرات. حبيبي انت ليش قاعد تاكل؟ ليش قاعد تاكل؟ وات؟ شوفون كيف تعرفون تاكلون بهذا الشيئين. والله انا ما اعرف. شوفون شلون ماسكهم. شوفون هنا ايديهم ماسكهم يعني بدقة. هذا الارواح والبحثة. لا تقول دعونا نأكل. اوكي، شوفوا حصت ارواح. الله انه شوفوا نهتبر. انتبه لكم يا هذه النقطة. انت لا تركزوا على هذه النقطة البرتقالية جالسة تتحرك. ركزوا على هذا الحبيب. حطيتها تحت. حطيتها تحت. يلا بحط تاني. خلاص يا اخي بالعافية كمل مقطع. قول لي كمل. شوف
بعد 4 دقايق ثانيين يخلص المقطع. لا في كل ايه يعطيهم حار جدا جدا. شو يشبه حاصل الأرواح بس مو من حرارة حاصل. لا كأنه بديت أشك إنه حاصل الأرواح ولا ما أدري. فاتح هذا وحاططه في حاصل الأرواح. أنا ما أدري إيش يقول لي هني. يا يتكلم نبي المقرمش. طبعا انت لو حطيت سماعات لا تعلى الصوت واجد. الصوت يا شباب لا. الصوت جالس يطلع لي كأنه هو الراي جالس ياكل. او ماي جاد. لا شنو تبي تاكله كله عشان يخلص عشان ما ياكل ايس كريم ويرجع ياكله. اعلان الحين وقت اعلان يخرجوا من هني. خلاص ما نبي اعلانات خلاص. ليه قادر ليش ما تتحرك؟ ما تتحرك. خلني حتى هني. على بالي ما تتحرك اعوذ بالله. دقيقة هل حطه في الماما صلح صح. خلصت. لا تقول 6 دقايق دقيقتين ويخلص. هل دقيقتين راح يخلص دي ما ادري. انت اشك فيك انه جالس تخلص. الصورة معلقة وانا حاططها على 27. حاططها على 27 من الدقة. يعني 720 وانت جالس تضرب فينا. دحين متفرج على المقطع. والله ما ادري شلون اليوم. شلون اليوم لو كنت بداله ما ادري ايش اللي صار. لكن ما ادري ايش بس حار جدا. وصل 8 دقايق. حبيبي شوف انت خسران 43 ثانية كل يعني باقي المقطع يخلص. حبيبي انت جالس ياكل. شنو انت من 5 سنوات ما واكل. شنو انت من 5 سنوات ما زالت تاكل ايس كريم. ويا شباب سوري لخبطت. هاد شنو؟ هذا حق الماس نص اعوذ بالله. هاجم عليها من 3 سنوات ما مقتحم الجريمة. الفريسة يقتحم الفريسة على طول. لا تنسى اللايك يا صاحبي. إذا كنت مشترك معنا بعد اشترك. فازكم مقطع الموسيقى دائما فازكم مقطع تنكم اللايك وتشتركون في قناة المشتركين وتفعلون جرس التنبيهات واشوفكم على خير في مقطع اخر ومع السلامة.